ونثبت الجنينه اللي بتثبت. انا موافق. انا موافق. طيب يعني فكر في الموضوع ده. انا موافق من غير تفكير يعني طيب شوف يبقى دلوقتي بعد ما نخلص تيجي تقول لي انا عايز كذا كذا كذا. ولا واحد في باب الخلق يعملوا النحاس. ايه؟ واحد في باب الخلق مهندس يعملوا النحاس. نعمل اي يعني المهم يبقى في حاجه نموذج بتدل على الايه؟ على قسم الفلك ويبقى فيها بس ايه؟ حتى عشان اللي هم لان في طلبه لحد دلوقتي في الكليه ما يعرفوش ان في حاجه اسمها قسم فلك هنا. يعني احنا بنفاجئ بالناس اللي طلبه سنه رابعه يجوا بيسالوا يقولوا احنا اول مره نعرف ان القسم بيسالوا في حاجات فلكيه. واخد بالك؟ فلما يبقى في حاجه ضمن انشطه القسم وبرضه تعمل تعريف للقسم كده تبقى حاجه موجوده في الجنينات. تتعمل بشكل فكر فيها بس الاول. يعني انت عملت سكيل صغير اهو وعرفت الشكل والطريقه. هل ممكن يتعمل مثلا على يعني على هي اسهل حاجه الاسهل من النحاس الخشب. احنا عايزين حاجه تستمر يعني حاجه تبقى لها ايه؟ يعني من النحاس يبقى مكلف جدا يعني عشان يتعمل على سكيل كبير. مش شرط النحاس ممكن يعملها الالومنيوم ولا اي حاجه. هو ممكن لو اتعمل فعلا هيكل حديد ويطلق كويس اختراع. يعني يبقى باي شيء يعني انت فاهم الفكره نفسها. وهنعمل تحت ايه؟ عمل الطالب محمود. وبرضه عايز دي بتبقى حاجه تانيه. واذا عرف الفلك في جامعه الازهر يعرف بمحمود عابد. وانا بقول لك والله اعلم. لا احنا ان شاء الله هنحاول باذن الله وراجل نشيط وكده. تعالوا الموضوع ده الاول ايه؟ اهم من اللي انت هتقوله دلوقتي بقى. احنا عايزين الكلام اللي انت هتقوله ده على السكيل الصغير على الحاجات دكتور محمد القطاميه وكانت 100 وحاجه زي كده. جميل. عايز الكلام ده بقى يتنفذ ايه؟ على سكيل اكبر وتشوف ايه الخامات اللي انت عايزها وتسال عليها وتقول لي انا عايزها. خلاص انا اللي ايه؟ ماشي؟ نتفق على كده ان شاء الله وعد. وفي ان شاء الله بعد الخبر يكون على اتصال باذن الله. وفي حتى يعني اتفقت مع الدكتور خالد على ورشه برضه صغيره نعملها للطلبه في اول السنه. كويس. اتفضل. ده مشروع التخرج بتاعي. وانا سعيد ان الدكتور فؤاد موجود النهارده. يعني انا قعدت 4 سنين هنا في الكليه وفي قسم الفلك اسمع عنه بس ما درسليش خالص يعني. كان بس 4 سنين في القسم ولا ايه؟ نعم. اول سنه كان في الفيزياء والرياضه يعني. سعيد جدا ان حضرتك بعيد عن تقييم حضرتك وزميلنا كان في سنه رابعه زي بالظبط في قسم الكيمياء واستشهد في مواقيت الجامعه. هو لغايه دلوقتي بيتندى اسمه في اللجنه في الامتحانات ويفضل مقيد للابد في سنه رابعه هنا في الكليه. تقديري تخرج. كان الهدف بتاعي بدايه الدراسه هي بقالي اكتر من سنه بحاول ان انا اتعرف على الأسطرلاب بحكم ان هو حاجه موجوده في الفلك وخاصه الفلك الاسلامي الحضاره اللي احنا المفروض بننتمي ليها بشكل او باخر. كنت من الاهداف الرئيسيه ان انا اتعرف على ترتيب الأسطرلاب خاصه الأسطرلاب المسطح. الأسطرلاب في منه انواع كثيره احنا مش مختصين بيها في الدراسه دي. الاطلاع على النظريه بتاعته يعني الفكره الرئيسيه فيه ازاي يترسم. بعض الاستخدامات خاصه الاستخدامات الخاصه بالصلاه زي مواقيت تعيين مواقيت الصلاه واتجاه القبلة. خاصه صلاه زي صلاه الفجر بيحصل عليها اشكاليات كتير في الوقت الحالي وحتى من اوقات قبل كده. هل الفجر لما تكون الشمس عند 18 درجه ولا 16 ونص ولا 19 ونص؟ والحقيقه لقيت ان المشكله دي محلوله من اكتر من 1000 سنه زي ما هنشوف كمان شويه. ازاي يا محمود؟ نعم. يعني ان هي 18 درجه بالظبط دي مثبته في الأسطرلابات الفلكيه في الاندلس من القرن ال11 والعاشر. بس هي عامه مش 18 يعني المهم هي مش 18. ما هي دي الخناقه اللي احنا كنا بنقول عليها. ايه هو الأسطرلاب؟ البيروني في كتابه التفهيم بيعرف ان هو قلم اليوناني. الأسطرلاب اصله يوناني والكلمه اليونانيه معناها مرآة النجوم. بهذه الآلة توجد الأوقات ويعرف الماضي من النهار والليل بأهون سعي وأقصح ثم تحصل بها أعمال تكاد تفوق العدد كثرة. الصوفي كتب رسالة في استخدامات الأسطرلاب ذكر فيها 1000 استخدام.
كده بيوصف الأسطرلاب بيقول ولهذا ظهر وبطن وأعضاء. هنتكلم عن تركيب الأسطرلاب بعد كده. ده تركيب الأسطرلاب المسطح. هو دلوقتي الأسطرلاب مش كويس كده يعتبر نايم أو في هيئة أفقية. هنبتدي من العنكبوت. دي عنكبوت او الشبكه، ودي بتمثل السيليستال سفير. والمؤشرات اللي فيها دي بتمثل مجموعه من انواع نجوم السماء. بعديها الصفيحه وعليها خطوط ودواجر بتمثل شبكه الاحداثيات اللي بتعتمد على افق الراصد. يعني لو انت انتقلت من مكان لمكان لازم تغير الصفيحه. بعد كده الجسم الرئيسي بتاع الأسطرلاب واسمه الأم الأسطرلاب. يعتبر هو بيحتوي الأجزاء اللي فوقيه دي بقى على ظهر الأسطرلاب الوضاضة أو المسطرة، دي اللي بيتاخد بيها قياس الارتفاعات. والقطب زي المسمار هو اللي بيضم أجزاء الأسطرلاب كلها مع بعض. في فرق بين الصفيحة والأم؟ الأم ممكن ما يبقاش مرسوم جواها حاجة، ممكن تبقى فاضية أو مرسوم عليها احداثيات بروجية مثلا. يعني الأم ممكن فيها كذا أي حاجة تانية غير الصفيحة. لأن بعض الأسطرلابات اللي موجودة في بلاد فارس الأم بيبقى مرسوم فيها اتجاهات القبلة لبعض المدن العربية، المدينة وقياس الزاوية. شوف دلوقتي فيديو بسيط دقيقة ونص تقريبا بيتكلم عن تركيب الأسطرلاب. دي المطر اللي هي الأم. ده مربع الظل، ده قياس للتان والفتان. بعد كده الوضاضة المسطرة اللي بيتاخد بيها قياس الارتفاعات على ظهر الأسطرلاب. الصفيحة دي المقنطرات أو دوائر الارتفاع، ودي دوائر السمود أو دوائر الانحراف. دي اللي هي الإحداثيات الأفقية، ارتفاع وانحراف من منطقة الشمال في الراس. تحت دي الساعات المعوجة وهنتكلم عنها كمان شوية. ده أفق الراصد السمت بتاعه. ودي مدار السرطان ودايرة الاستواء ومدار الجدي. بعد كده العنكبوت أو شبكة الأسطرلاب اللي بتمثل السماء. ودي دايرة الجروب الكليبتر. ودي الشظايا اللي بتمثل النجوم. مش النجوم كلها طبعا، لا، مجموعة بتبقى مختارة من النجوم اللامعة. ويعتبر بتحريك العنكبوت أو الشبكة دي بتتحرك في السماء كلها. النظرية العامة أو الفكرة الرئيسية في الأسطرلاب إن أنا عايز أحط السماء كلها في قرص. وده بيحصل عن طريق الإسقاط المجسم. اشمعنى الإسقاط المجسم؟ لأن هو بيحافظ على الزوايا والدوائر زي ما هي. احنا كنا درسنا إن أنواع الإسقاط مختلفة، وإن كل نوع إسقاط بيبقى ليه مزايا وعيوب. فمن مزايا الإسقاط المجسم إن هو بيحافظ على الزوايا زي ما هي، بحكم إن احنا في الأرصاد الفلكية بتاعتنا كل الأرصاد بتاعتنا بتبقى زوايا. الحقيقة استخدامات الأسطرلاب زي ما قلت الصوفي كتب أكثر من 1000 استخدام للأسطرلاب، وأنا كتبت في البحث بتاعي 13 استخدام ليه، وقسمتهم مجموعات. يعني المجموعة الأولى بتتكلم عن النجوم، إن أنا إزاي أعرف أدفع عليك
محل زي الساعة. بالظبط زي الساعه بالظبط فعلا. والجزء الاخير اسم البحث مواقيت الصلاه والتجاه اللي احنا هنعرفها. الفيديو طويل شويه يمكن 10 دقايق بس بيتكلم ازاي نقدر نستخدم الاسطرلاب عشان نعرف الوقت. الصوت ما يعرفش يا محمود. But I'd like to ask you, how would you tell the time if you didn't have an iPhone? How would you tell the time, say, 600 years ago? How would you do it? Well, the way you would do it is by using a device that's called an astrolabe. So an astrolabe is relatively unknown in today's world, but at the time, in the 13th century, it was the gadget of the day. It was the world's first popular computer, and it was a device that, in fact, is a model of the sky. So the different parts of the astrolabe in this particular type, the reed corresponds to the position of the stars, the plate corresponds to a coordinate system, and the maker has some scales and puts it all together. If you were an educated child, you would know how to not only use the astrolabe, you would also know how to make an astrolabe. And we know this because the first treatise on the astrolabe, the first technical manual in the English language, was written by Geoffrey Chaucer. Yes, that Geoffrey Chaucer in 1391 to his little Lewis, his 11-year-old son. And in this book, little Lewis would know the big idea. And the central idea that makes this computer work is this thing called stereographic projection. And basically, the concept is, how do you represent the three-dimensional image of the night sky that surrounds us onto a flat, portable, two-dimensional surface? The idea is actually relatively simple. Imagine that the Earth is at the center of the universe, and surrounding it is the sky projected onto a sphere. Each point on the surface of the sphere is mapped through the bottom pole onto a flat surface where it's then recorded. So the North Star corresponds to the center of the device. The ecliptic, which is the path of the sun, moon, and planets, correspond to an offset circle. The bright stars correspond to little daggers on the reed, and the altitude corresponds to the plate system. Now, the real genius of the astrolabe is not just the projection. The real genius is that it brings together two coordinate systems so they fit perfectly. There's the position of the sun, moon, and planets on the movable reed, and then there's their location on the sky as seen from a certain latitude on the back plate. Okay? So how would you use this, this device? Well, first step, back. This is an astrolabe. Pretty impressive, isn't it? And so this astrolabe is... هو ايديه تحت ممكن يكون 25 مثلا. On loan from us from the Oxford School Museum of History, and you can see the different components. This is the mater, the scales on the back. This is the reed. Okay, you can see that that's the movable part of the sky. And in the back, you can see what it has spiderweb pattern, and that spiderweb pattern corresponds to the local coordinates of the sky. This is a rule device, and on the back are some other devices, measuring tools, and scales to be able to make some calculations. Okay? You know, I've always wanted one of these. For my thesis, I issued build one of these out of paper. This is a replica from a 15th century device, and it's worth probably about 3 MacBook Pros. But a real one would cost about as much as my house, and the house next to it, and actually every house on the block, on both sides of the street, maybe a school thrown in, and a church. They're just incredibly expensive. But let me show you how to work this device.
So let's go to step one. First thing that you do is you select a star in the night sky if you're telling time at night. So tonight, if it's clear, you'll be able to see the summer triangle, and there's a bright star called Deneb. So let's select Deneb. Second is you measure the altitude of Deneb. So step two, I hold the device up, and then I sight its altitude there, so I can see it clearly now. And then I measure its altitude. So it's about 26 degrees. You can see it over there. Step three is identify the star on the front of the device. Deneb is there, you can tell. Step four is I then move the reed, move the sky, so the altitude of the star corresponds to the scale on the back. Okay. So when that happens, everything lines up. I have here a model of the sky that corresponds to the real sky. Okay. So it is, in a sense, holding a model of the universe in my hands. And then finally, I take a rule and move the rule to a date line, which then tells me the time here. Right? So that's how the device is used. So I know what you're thinking, that's a lot of work, isn't it? This is a ton of work to be able to tell the time as you glance at your iPod to just check out the time. But there's a difference between the two, because with your iPod you can tell, or your iPhone, you can tell exactly what the time is with precision. The way little Lewis would tell the time is by a picture of the sky. He would know where things would fit in the sky. He would not only know what time it was, he would also know where the sun would rise and how it would move across the sky. He would know what time the sun would rise and what time it would set. And he would know that for essentially every celestial object in the heavens. So in computer graphics and computer user interface design, there is a term called affordances. So affordances are the qualities of an object that allow us to perform an action with it. And what the astrolabe does is it allows us, it affords us to connect to the night sky, to look up into the night sky, be much more, to see the visible and the invisible together. So that's just one use. It's incredible. There's probably 350, 400 uses. In fact, there's a text that has over 1,000 uses of this first computer. On the back, there's scales and measurements for terrestrial navigation. You can survey with it. The city of Baghdad was surveyed with it. It could be used for calculating mathematical equations of all different types, and it would take a full university course to illustrate it. Astrolabes have an incredible history. They're over 2,000 years old. The concept of stereographic projection originated in 330 BC, and the astrolabes come in many different sizes and shapes and forms. There's portable ones, there's large display ones, and I think what's common to all astrolabes is that they're beautiful works of art. There's a quality of craftsmanship and precision that is just astonishing and remarkable. Astrolabes, like every technology, do evolve over time. So the earliest reeds, for example, were very simple and primitive, and advancing reeds became cultural emblems. This is one from Oxford, and I find this one really extraordinary because the reed pattern is completely symmetrical, and it accurately maps a completely asymmetrical rounded sky. How cool is that? Just amazing. So would little Lewis have an astrolabe? Probably not one made of brass. He would have one made of wood or paper. And the vast majority of this first computer was a portable device that you could keep in the back of your pocket. So what does the astrolabe inspire? Well, I think the first thing is that it reminds us just how resourceful people were, our forebears were, years and years ago. It's just an incredible device. Every technology advances. Every technology is transformed and moves by others. And what we gain with the new technologies, of course, is precision and accuracy. But what we lose, I think, is an accurate, a felt sense of the sky, a sense of context. Knowing the sky, knowing your relationship with the sky, is the center of the real answer to knowing what time it is. So I think astrolabes are just remarkable devices. And so what can we learn from these devices? Well, primarily that there's a subtle knowledge that we can connect with the world, and astrolabes return us to this subtle sense of how things all fit together and also how we connect to the world. Thanks very much. هنخش بعد كده الجزء اللي كنت بتكلم فيه اكتر في البحث. نعم. انت كم
على الاسطرلابات في بلاد فارس بدأ من القرن ال 16. وهي بتحدد هنا الحقيقه هنحط عليها حاجتين. هنشوف على الطرف من بره خالص الارتفاع من 0 لغايه 90. وبعد كده خطوط لكل مدينه، في خط لمدينه القاهره واسطنبول واسوان. مدينه حران دي جنوب العراق تقريبا على ما افتكر. واقواس ارتفاع شمس الظهيره طبقا لكل خيوط من 35 لغايه 50 متر. جميل. وبعد كده الدوائر متحدة المركز المتدرجة دي في الشمس على الإكليبتيك. فأصبح إن أنا بمعرفة مكان الشمس فين على الإكليبتيك، وده سهل إن أنا أعرفه من وجه الاسترلاب أو ضربه. والمكان المدينة اللي أنا موجود فيها وليكن القاهرة. فمثلا لو الشمس في برج الميزان، ادي برج الميزان والشمس لو 15 مثلا 15/10 في نص الميزان، فاحنا عند الخط دوت، وادي مدينه القاهره، ادي الخط بتاع مدينه القاهره. هنشوف الارتفاع المقابل ليها هيكون تقريبا 23 درجه. معنى كده ان انا 15 اكتوبر وانا في مدينه القاهره، لو بصيت للشمس وهي ارتفاع 23 درجه يبقى انا باصص كده لاتجاه المكان. دي الطريقه اللي كان بيعرف بيها اتجاه القبله من ظهر الاسطول. الوقت ده في الوقت نعم؟ انت تدفع له صدقه عشان الوقت ده ممثل بالإكليبتيك. دي الرموز بتاعت لا قصدي الساعه. الساعة؟ طيب يعني انت تبدا تدفع تمام جميل. درجه. امتى ارتفاع شمس 23 درجة؟ ده انا اقدر اعرفه من وجه الاستوديو. 23 درجة ده عند الفرنسي لا مش شرط يعني. انا عرفت موقع الشمس هنا احنا قلنا 15 اكتوبر، يعني موجودة في نص الميزان تقريبا. فهنا الإكليبتيك هشوف فين منتصف الميزان. وابدا ان انا احرك العنكبوت بتاعت الاسترلاب بتاعي لغايه لما يوصل نقطه الشمس عند ارتفاع 23 درجه، عند التيتيود 23. ولما عند التيتيود 23 اقدر ان انا اعرف الوقت. هيقول لي مثلا 9:30 الصبح، يبقى وانا باصص للشمس 9:30 الصبح في القاهره في اليوم ده، انا كده باصص اتجاه طبعا. الجزء الثاني من موقيت الصلاه والحقيقه كان فيه مفاجآت كثيره بالنسبه لي. الخطوط بتاعت موقيت الصلاه يمكن الصوره مش واضحه شويه، بس مكتوب هنا خط الزوال، مكتوب هنا خط الظهر، وهنا خط العصر، خط الفجر، وهنا خط الشفق او خط العشاء. وده الافق بتاعي المشرق والمغرب. جميل. هل كل الاسترلابات كان محطوط عليها خطوط الصلاه كده؟ الحقيقه لا. خطوط مواقيت الصلاه ابتدت تبقى موجوده على الاسترلابات في الاندلس بدءا من القرن ال 11. ومن ساعه القرن ال 11 لغايه دلوقتي وخطوط مواقيت الصلاه تقريبا زي ما هي. يعني انا طلعت على حوالي 500 استرلاب في متحف تاريخ العلوم في اوكسفورد، وفي تقريبا 10 او 15 استرلاب في المتحف البريطاني، وفي 9 استرلابات في متحف الفن الاسلامي هنا في القاهره. وخطوط مواقيت الصلاه بتقول الاتي: الخط بتاع الفجر او خط الشفق اللي هو الفجر والعشاء موجود عند التيتيود -18. دي حقيقه يعني. ايه يعني ايه يا محمود ايه؟ نعم؟ انت هتتكلم تخش النقطه دلوقتي بقى فيها ايه؟ يعني هو انا ما قلتش حاجه من عندي، انا بقول هم كانوا بيعملوا لا انا الاسترونوميكال تمام. بالنسبه الاسترونوميكال تويلايت عند ايه؟ ناقص 18. ده خلاص ده ايه؟ الناحيه جميل جدا، مش مختلفين. لكن بقى بالنسبه بقى لما نيجي نقول الكلام من الناحيه الشرعيه ده في كلام كتير. تمام. فيعني برضه عشان برضه تبقى ايه؟ لان في ناس عملوا ممكن يعني شرط الصباح شرط بالك يعني دي الاسترونوميكال تويلايت ناقص 18 تحت. لكن صلاه الفجر بقى والعشاء لان دي عليها يعني خلاف، وانت عارف الكلام ده. هم ما كانوش بيتخانقوا في الاندلس يعني من 1000 سنه. لا ما هي مش
بيفهرس المخطوطات العلميه. المفاجاه كانت وقت الظهر في الاندلس بيأخروه لغايه لما يوصل طول الظل لربع طول الشخص. طب ليه الربع ده او ليه التأخير ده؟ ده سنة عن النبي عليه الصلاة والسلام اسمها الإبراد. والحديث بتاعه حديث صحيح موجود في صحيح مسلم وصحيح البخاري. وهو كان سيدنا سعيد الخدري كان مع النبي في سفر. فجه المؤذن يؤذن للظهر. فالنبي قال له أبرد، استنى شوية الجو يبرد شوية. فاستنى شوية بعد كده جه قام يأذن تاني. فالنبي قال له أبرد تاني وقال له تاني. اصبح النبي اخر وقت الصلاه 3 مرات، يقول له استنى الجو يعني. فالفقهاء بيقولوا ان العاده في الامر ده حاجتين: ان الناس تعرف تمشي في الشارع للصلاه، ما تبقاش الشمس حاميه عليهم وقت الظهر، وان يعرفوا يخشعوا في الصلاه من ارتفاع درجات الحراره. نستنى لما الجو يهدى شويه. انت كده هتجيب وقت خالص اللي احنا عارفينه يعني. بالظبط، ما هو ده يعني دي كانت مفاجاه. وبعدين الربع ديت يعني طبعا في مكه الظل هنعرف مقدار مختلف عن الظل هنا، يعني طول الظل ده مرتبط بال الناس دي كانت لا اساسا الجو عندهم كويس. تقول يبقى طول الظل ربع الشخص في مكه غير في الاندلس. يعني هنا لاتيتيود غير لاتيتيود خالص. بالظبط. وبالتالي تبقى يعني ما نقدرش بقى نعمم نقول ربع وخمس وحاجات دي طبعا بتبقى حاجات يعني فيها نظر، يعني ما نقدرش اللي يصلح لمكان بالظبط ما يصلحش لمكان اخر يعني. وهي المعادله اللي انا اشتغلت بيها في البحث بتاعي بتتكلم في الميدل رينج يعني الجزء، يعني حتى كانت المعادله دي اصلها هندي. دي النقطه الثانيه ان هي كانت بتصلح للجزء اللي كان فيه الدوله الاسلاميه، الجزء اللي هو المتوسط بتاع 25 ل 35. الاندلس دي كانت كام مع التيود كام؟ الاندلس لغايه 42. 42 دي يعني دخلنا في 42 دي مش بسيطه يعني، واخد بالك؟ يعني برضه عندنا يعني بالنسبه للدول العربيه حتى بعيد عن الاندلس. لو قلنا تركيا انقره كام؟ تفتكر كام يعني؟ هي مش كتير، انقره فوقينا يعني. مش شمال. استوى توصل 36. فسيدنا السيد الخدري بيقول حتى راينا في التلول، يعني شفنا الظل بتاع التل. ان هو النبي قاعد ياخر في الوقت لغايه ما بقى فيه ظل للتل. فالامام النووي بيجي يشرح الحديث بيقول والتلول اصلا منبطحه، يعني التل ما هوش مرتفع زي الجبل، لا هو فمعنى ان هو استنى لغايه لما بقى ليه ظل ان هو استنى. هو سؤال يا محمود بس عشان ننهي. هو خلاص احنا انتهينا، دي اخر بس سلايد. ده هو سؤال، ازاي تعرف الاتجاه الشمالي موجود في ايه؟ دي سهله جدا يعني. انت عايزين نختم بيها علشان زمايلي. عشان نرى لا بالنهار الشمس. سهل جدا. كان البيروني ذكر طريقه بسيطه: انا ممكن ارسم دايره واحط فيها شخص، تمام، واستنى لما الظل بتاع الشخص ده يخش الدايره وبعد كده اخرج منها، وارسم خط ده خط شرق غرب، واقسمه يديني اتجاه الشمال. حاجه بسيطه خالص اصلا بتاعت الساعه. بتاعت الساعه. ساعه ايه؟ في طريقه برضه. انا معايا ساعه وانا معايا حاجه خالص واقف في مكان وعايز احدد الاتجاه الشمال في المكان اللي انا فيه. يعني اخيرا يعني كده ازاي اعمل اتجاه الشمال؟ بطريقه بسيطه جدا، حاجه بسيطه قوي. احنا كنا عايزين ننهي البتاعه دي بمزحه يعني. طب انتوا بقى الاستطلاع بتعمل ازاي؟ تمام. لا لو يعرفها من غير الاستغلاب، انا ما بعملش استغلاب وماشي معاك راجل ايه؟ هو راجل بسيط يعني عايز اعرف اتجاه الشمال ومش اعرفه ازاي؟ هو وقت الشمس الظهر. اللي شاف الشمس كده هو وقت الظهر في بلد زي مصر. انا ما اعرفش الظهر، ما اعرفش هو ما هوش يعني لازم يأذن. لا من غير اذان يعني. من غير اي حاجه خالص. من غير اي حاجه خالص. من غير اي حاجه، معايا ساعه ولا اذان ولا اي حاجه، انا واقف في مكان، واخد بالك؟ عايز اعرف فتره يعني هقعد فتره في المكان ده. هو ببساطه لو انا يعني انا اشوف حركه الشمس كده اقدر اعين ازاي من الشمس؟ طيب حركه بسيطه قوي. انا بصيت يعني انا هتبع حركه الظل. حركه الظل دي فتره قصيره بتدي لينير فانكشن شرق غرب.
يا محمود عمودي عليها عرض اسمع شمال بقى، ياخد اسمع طريقه اسمع اتجاه اقصر ظل. اتجاه اقصى ظل. طب ما هو لو ده بس الضوء الشمالي انا قلت كده. لا لا انت هي على طول كده. انا هشوف الظل لو في عندي اي شيء اي شخص هشوف الظل بتاعه واعمل عليه اقصر ظل هو اللي على طول اوصل بين هو ده اتجاه. لو كنت طبعا في نصف الكره الشمالي لو العكس تبقى في الجنوب. ماشي. عايزين نشوف الخلاصه في دقيقه واحده. دقيقه. خلاص. انت قلت دقيقتين بقى لك ربع ساعه. دقيقه. انا عايز بس اكمل حاجه هنا في الموضوع عشان يعني وجعتني شويه. ان الشيفت اللي هو بتاع ربع الظل بتاع وقت الظهر دوت على الاسطرلاب هنا عامل تقريبا ساعه وخمس. يعني كان صلاه الظهر بتؤخر في الاندلس ساعه وخمس. ساعة تلت لا مش يعني 10 دقائق و12 دقيقه تقريبا. 12 دقيقة يعني ساعه و12 دقيقه. وهي طبعا باختلاف اللاتيتيود فعلا هتفرق الساعه وخمس دي. يعني هي ده في الشتاء وفي الصيف يا محمود. نعم في الشتاء وفي الصيف. هي السنه دي يعني مختصه بشده الحر. كده يعني واحنا في الصيف اكيد مش توصف يعني عند وقت الظهر. لا مش ده مش الشتاء الأرزان أوي. الفرق بين دول العصر ماشي. لا في الاتيتيود العالية بيقل. المشكلة لو أثر في الاتيتيود العالية. لكن يعني ساعة وخمس اللي بتبقى عليها دي وكان هناك في ساعتها ساعة الساعة بتاعتنا يعني الأسطرلاب يعني اللي هي 24 يعني اللي هي ايه؟ المفروض واحدة 24 باليوم يعني. نعم اللي هي وحدة القياس بتاعتنا يعني. بالظبط. هو الأسطرلاب مقسم من تحت هو الساعات دي اسمها ساعات المواقيت. ادي الاولى وادي الثانيه وادي الثالثه لغايه ما يوصل هنا لل 12. دي ساعات الليل. كان بيقسم الليل 12 ساعه بالتساوي والنهار ل 12 ساعه بالتساوي فيما يسمى بالساعات المواقيت. يعني كان بيبقى عارف الوقت وعارف الظهر متاخر ايه قد ايه عن الملخص. اول نقطه صلاه الفجر والعشاء طبقا للاسطرلابات يعني حاجه منسقه موجوده ومرسومه من القرن العاشر الميلادي عند ناقص 18 درجه. سنه الابراج في صلاه الظهر كانت بتؤخر صلاه الظهر في الاندلس ساعه خمس بعد الزوال. ومعدل اتجاه القبله عرفت ببغداد في القرن التاسع الميلادي. المعادله اللي احنا بنستخدمها لما بيكون معانا اللاتيتيود واللونجيتيود بتاع مكان، اللاتيتيود واللونجيتيود بتاع مكه. المعادله دي موجوده من القرن التاسع وهي بتطور بشكل عملي في هيئه الاسطرلاب ده في القرن